مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. بون هذه الفيديو غادي نبداها اليوم ب زعما اعلان في مصلحه العائلات. دونك هذه واحد المنظمه مسكينه عارفها. هو انا الناس ملاح، الناس ملاح، انا نبغي نقول منظمه مسكينه، عندي كاع المنظمات منظمه مسكينه. دونك تسكن في مستغاليم، حدا واحد البلاصه كانت فيها ملي كنا صغار، كانت فيها دار مسكونه. كنت تدخل فيها يخطك عفريت، على بالك يخطك بالاحمر يلويك. ما على باليش هذيك الدار كي راها اسكو هدوها ولا بومبارداوها ولا ان توكا تسكن من ديك الجهه. آه انا اسم جاي تاع 4 ليالات، جاي تاع فريمون تاع مستغاليم زعما. اسم سبيسيال مستغاليم ما غاديش نقوله. ندير لها اعلان هنايا، بالي الرجال راهم يسمعوا في هذه الفيديو حتى الاسترالي، وهي راه كارها من العرب. دونك انا تبان لي المنظمه انا سملاح وندير اعلان في خاطرها، انا زعما غير باين نسبب باش زعما شي قالت لي انا بروحي ندير، انا غير ندير، انا ما قالت لي، ما لمحت لي والو، غير انايا جاتني مبادره في راسي زعما نطلب منها السماح الا زعما راني زعما مقصر في حقها ولا زعما معليش. هذه هي. بون هذه دقيقه فاتت على هاد لانونس في مصلحة العائلات. هذه الأولى. زوجة أخاوتي اللي نحكي لكم عليها سي باش نقول لك، على بالكم في الدنيا تنجم تربح بالقباحة ولا تنجم تربح بالملاحة. واحد الخطرة صرات لي كيلكو زاني كنت نخدم في واحد البلاصة، وكنا الماناجر هذا كنا نكرهوه، كاع كان يكرهوه خاطرش هو كان بون انسان بالكم. هي واحد النهار راح فاكونس، سيمانه فاكونس. سكي في كو الناس اللي خدموا معايا جاو عندي قالوا لي ما تبغيش نطفروها فيه، زعما نأزموا الدعوه، خلوا كل شيء تقود وكل شيء هكا. من يجي يسيب روحه حتى لهنا في المشاكل، ونخسروه لي فاكونس تاعه، ولا نجمو مام نقودوا عليه اكثر باش نديروا له تلمو مشاكل كما تشحن من يجي. سيتي ان ابروش. واحد السيد قالها لي، قال لي علاه ما نديروش كيما هكا. ترى خممت حاجه اخرى، خممت انايا باللي مالغري كو بنادم ما نبغيهش ولا ما نحملهش ولا من المصلحه تاعي ندافع على روحي كونتر هذاك بنادم، ما نجمش نهود حتى الدرجه اللي نولي ندير صوالح اللي ما يشبهوليش، اللي انا ما نعطي قيمه لنفسي باش ما نهودلهمش. لخاطرش انا نفرض حاجه باللي الكومبورتمون تاعي كيما انا ندير، راني حر باش ندير الشر وراني حر باش ندير الخير. سي عندنا اختيار، عندنا ليبر اربيتر كيما نقول لك. هذيك الحريه ما ديريش تكون عندي 100%. معناتها لو كان جا كي واحد يدير الشر يفرض عليا انا باش ندير الشر اوتوماتيكمون ميكانيكمون، معناتها انايا نولي الماشينه ولا الحيوان ولا ما عنديش اي اختيار. كي هو يدير حاجه نطيق ندير حاجه اخرى كيما هكا، ما نوليش بنادم. هذه اولا، هذه وحده. من بعد خممت في واحد الكتاب قريته يا لونطون. الوغ ماشي عاقل على الديتاي التاريخي، بصح نقول لكم تقريبا تقدر تحوسوا عليه في جوجل سي بون. سيتي في لا دوزيام غير مونديال، كانوا دي زوفيسيون انجلي قبضوهم بريزوني، طاحوا بريزوني اون ازي. ما نكذبش عليكم، اسكو سيتي في الفيتنام ولا في تايلاند ولا الحدود بين دوك البلدان. توصل ميم دو الحدود شويه ماشي بريسيز، لعبوا بزاف في التاريخ. بون راني نقول لكم قبضوهم لي جابوني، قبضوهم بريزوني. واش قالوا لهم لي جابوني؟ قالوا بالسيف عليكم تبنوا لنا ان بون، كانت كاينين ريفيير، وقالوا بالسيف تبنوا ان بون، غادي ديروا ترافو فورسي زعما اعمال شاقه كيما نقولوا حنا، وخدمتكم هي تبنوا ان بون. هادوك لي زوفيسيي بريطانيك ولي زوم تاعهم ناط هضره بيناتهم. لي زوم تاعهم اش قال لهم بيسكو هذا لينمي راه فارض علينا باش نبنوا ان بون، حنا غادي نبنوا ان بون، غادي نفلسوه على لوريجين، غادي نبنوه بصفه اللي عمر البون ما يتبنى. اي دوزيامون غادي نبنوا لو بون باش ميم لو كان يتبنى ما يشدش 2 موا ويطيح. غادي كلشي نديروه فوق، غادي كلشي نديروه عوج، غادي كلشي نخسروه. هادي سي سكو لي زوم كانوا بايديروا. لي زوفيسيي تاعهم قالوا لهم لا، قالوا لهم حنايا عندنا دينيتي، حنا عندنا دي فالور، حنا عندنا نيفو، وهذا النيفو غادي نقعدوا فيه ميم لو كان الكابوس راه محطوط هنا. وبناو هذاك لو بون، وبناوه
بناوه تلمو مليح بناوه في لا دوزيام غير مونديال كو هل يا كيلكو زاني كنت نتفرج في روبورتاج وكان تخان فايت في لا جونغل هكا من بعد خرج فوق اون ريفيير في ان بون ومن بعد الكومونتاتور قال لك هذا لو بون او دسو دو لا ريفيير كواي لو بون اللي يفوت فوق لا ريفيير كواي مازال حتى اليوم لحدينا هذا مبني نعاودو نولوا لافير تاع كيلكو زاني هادي تاع اللي في الخدمه. انا قلت لهم لا، قلت لهم ما نديروش كيما هكا، قلت لهم انا نقبل باللي النيفو تاعنا ها ولا وغادي نديرو كلشي بارفي. ما تقوليش علاه، ما على باليش انا ما بغيتش ما شفتش العلاقه بين نضره ونبغي ندير كلشي بارفي. انا كنت نديرو كلشي بارفي وصاي. هذا هو النيفو تاعنا، هذا هو المستوى تاعنا، هذا هو البيوت اللي عاطيناه لرواحنا، هذه القيمه اللي عندنا الداخل وغادي نديرو افون. ما نقبلش حاجه اخرى. اوكي درنا خدمه بارفيت. السيمانه فاتت كلشي بارفي، كلشي مديور، زيرو انسيدون، الناس عاجبها الحال، بارفي، بابيا ميوزيك كان نقولوا. جا لاندي الماناجر ولا من الفاكونس سقسا شاس رامي ما كنتش هنايا، كنا لا ما صرا والو، كلشي كان بارفي. قاعد يسقسي ما كاش لا مشكل، لا والو، كلشي فات. تليفونا دوات غوش كم حاجه طاح منه النص بلا ما فقنا برواحنا، جبدنا به الحصيره بواحد الصفه اللي ما كانش يجي يتوقعها. ونشوف شوفوا راح تضرب، شوفوا فريمون بلا ما نفيق. انا ما قريتش الحساب من قبل، ما درتهاش بانتيليجونس ديك الضربه، درتها بنيه باللي عندي اون فالور غادي نلصق في ديك لا فالور، جو مون فو دو ريست. شو جاسرا لو كان حتى من بعد فهمتها، لو كان ازمنا كل شيء اش كان يصرى؟ لو كان ازمنا كل شيء داك اللي كانوا فاكونس وخسرنا كل شيء ودرنا مشاكل، كان غادي يجي يقول شوفوا، قال العالم باسره، يقول له باللي شوفوا من ما نكونش هنا اش تيصرى، اي شوفوا لامبورطونس اللي عندي انا في هذه المؤسسه. لو كان نروح غادي السما طيح عليكم، انا اللي شاد السما عليكم. بصح لو فات اللي مين راح درنا خدمه بالك 10 فوا ميور، درتها لو ميم برانسيب تاع لو بون تاع لا ريفيير كواي، عطينا افون باش تصرى حسب روحها انيوتيل. والعالم كامل شاف باللي مين يكون تماك يصراو دي فوا دي بروبليم، ومين ما يكونش تماك كل شيء بارفي. دونك غير بالنيه بلا سقين في دي فالور جبدنا به الحصيره. دونك بغيت نقول لكم باللي كي تحوس تربح في الدنيا، الانتويسيون اللي الاولى اللي تجيك في راسك كيما هكا سي نربح بالشر، سي ندير حاجه ماشي مليحه باش نربح. بصح انا ماذا بين جو فوز انفيت باش تخمو لانفيرس، تنجمو تربحوا وديروا حاجه مليحه. راك دير في الخير، دير في حاجه مليحه، تبغي تربح دير 10 فوا بلوس انكور وغادي تشوف. هذه هي مو جو بونس بلي الخير لو بيان عنده بلوس دو بويسونس كو لو مال. هذه هي هذا هو الميساج اللي بنفوته لكم اليوم. تهلاو في رواحكم ونشوفوا في ساعه زينه.